بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو راح تقولوا لينا نو كي هربتي علينا بزاف بزاف، كل مرة تقولي لنا راني غبت راني غبت، mais والله صدقوني يعني فوق طاقتي، راكم عارفين، يعني غير كيما كملت نفاس ومع التربية et tout ماشي سهلة، وعاودت reprenit الخدمة. donc راني نسيي نحاول كيفاش نوفق بين الخدمة وبين التربية وبين ولادي مع فترة الاختبارات والخدمة، عاودت وليت ليها les formations les commandes، ربي قدرنا، يعني ماشي حاجة سهلة. alors نسيي مرات هكذا نطلع عليكم حتى نهار يفرج ربي ونانو تحكم programme باش تقدر تحط لكم كل يوم فيديو. alors البنات هنايا نض صباح كي العادة والعوايد، يعني كان bébé مازال ما ناضش، راح وليداتي يقراو. اول حاجة درتها رحت نفرغ lave-vaisselle تاعي باش هكذا يعني نهار كامل ما اللي يطيحوا لي نديرهم لداخل باش ينقص عليا شغل. والبنات قبل ما نبداو كامل الروتين ونتحمس نهضر بزاف، جبت لكم يعني واحد الفرصة تاع عمل بزاف بزاف شابه وفيها يعني دراهم ما شاء الله، وحاجه كيما يقول لك حاجة حلال، ووحده اللي حابة تخدم وتسترزق من دارها برك. يعني صدقوني ما راني حنبدا في هذا المشروع، يعني اللي راهي حابة تدخل راني حنخلي لكم الرابط اسفل الشاشة. البنات هذه الشركة يعني ما راهيش شركة ماليزيه ولا شركة اجنبية، شركة جزائرية وطنية وتخلصك بالدينار الجزائري البنات، وتشدوا شهريتكم اسبوعيا، يعني ماشي خطره في الشهر وماشي خطره في 15 يوم وماشي وماشي وماشي. donc راكم رايحين تخلصوا بالسمانه ويخلصوكم يعني في CCP بالدينار الجزائري. البنات انا نخلي نقول لكم حاجة وحده، راني حنخلي لكم الرابط تصيبوه في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت. donc اللي راهم حابين يسترزقوا ويفهموا اكثر طبيعة هذا العمل وشنو هو، يعني غير من الدار برك وبالتليفون، ما تراطيوش الفرصة البنات. راني حنحط لكم الروابط كما قلت لكم في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت. يعني ما كي رايحة تخرجي من دارك، قاعدة في دارك وانتي خدامه، ويعني راح يجيب لك بزاف فرص عمل ما شاء الله ما شاء الله. donc البنات نخلي لكم روابط اللي حابة تستفسر اكثر على هذا العمل تدخل الرابط رابط تاع واتساب وتستفسر على العمل، صدقوني حاجة ما راكمش رايحين تندموا عليها. bon نوليو البنات للروتين تاعنا. بعد ما نضت كما قلت لكم سرحت وليداتي راحوا للمسيد، فرغت lave-vaisselle تاعي هكذا، يعني اول حاجة نديرها. وتاني حاجة يعني بعد ما يخرجوا نحكم ال bébé تاعي، نديرلو la toilette تاعو، نرضعو، نبدلو، نفحفحو bien comme il faut، نشبعو ونحطو. راني كيما تاع زمان اللي قالك شبع وطبع، ولادي الاولانيين فششتهم ما نكذبش، mais هاد الاخراني مع الخدمة ما نكذبش عليكم c'est pas facile تربيه، surtout كي يكون هكا bébé وعندك دراري جوع 12 لازم يفطروا، ربي قدرنا وخلاص. على بالي بلي بزاف امهات راهم هكذا، mais وشنو نقول لكم البنات ما تتلقوش، يعني ما تلقوش رواحتكم، parce que الا والفتوا هذاك الروتين تاع القعد ماكم رايحين ديروا حتى حاجة في حياتكم. donc صح على بالي بلي صعيبة، بصح حنا نسا كي نحبوا حاجة نديروها في راسنا نديروها، يكذب عليك. يعني كي تحبي انتي تنظمي وقتك تنظمي وقتك، malgré نهار قصير malgré la charge صح نتعبوا، mais لازم نديرو هكذا وربي قدرنا. نولوا البنات للروتين تاعي، اني تحمست ما تشدونيش. donc بعد ما بدلت لوليدي ودوشت له يعني حطيته de côté، رحت ندير الفطور. هنا نشارك معكم وصفه تاع الفطور واش درت. دوك هنا البنات ندير سفيريه. واش عندي هنا؟ عندي شوية تاع بصل ومرصوات، يعني طرف تاع الدجاج، يعني كل واحد يدير واش حب. راح ندير هنا شوية تاع الزيت ماشي بزاف، وشوية تاع السمن باش تجي بنينه. عبالكم بلي هاد الاكلات التقليدية donc يحبوا السمن. voilà دوك راح ندير مغرفه صغيرة برك هايليك، يعني كمية قليله، ندير نصها ماشي بزاف باش ما تجيش بزاف ميدمه. كيما على بالكم السفيريه راهي رايحة تتنقله. voilà يعني كيما نعرفوا sauce blanche ما فيهاش بزاف les épices. هنا عندي الملح ندير، يعني ما نكثروش بزاف، عبالنا بلي مرقه بيضاء يعني ما تحبش بزاف الملح. voilà وعندي شوية تاع القرفه، يعني ماشي بزاف، رشه برك. voilà باش ما تجيناش المرقه تاعنا كحلة. وعندي فلفل كحل، يعني هدا واش نسحق في الطاجين ديالي. دوك نحطها تتقلى. هنا. Voilà، دوك نخليها تتقلى à petit feu. وهنايا نجو للسفيريه. هنا البنات عندي خبز اللي كنت شمخته، يعني خبز بايت ولا صابح ولا يابس، يعني باش ما يترماش هذاك اللي يقعد لنا تاع سمانه كامل. Voilà، هاوليك شمخته في الحليب وعصرته. هنا البنات واش درت في المرقه؟ اني رايحة ندير هنا درت بصل، شوية تاع بصل، معدنوس، هنا عندي fromage râpé وعندي شوية fromage portion. راح نزيد عليهم ملح، فلفل كحل والقرفه، وراح نزيد عليهم هنا البنات تاني ما تستغربوش حوالي مغرفه ولا زوج مغارف تاع مزهر، راح يمد لها ذوق بزاف بزاف هايل. Voilà، ندير هنا مغرفه وشوية تاع مزهر، ما نكثروش بزاف. هنا البنات كاين اللي يحب يستغنى على البصل والمعدنوس، تقدروا تستغناو عليها، parce que يعني الوصفة الاصلية تاع السفيريه عفوا ما فيهاش معدنوس والبصل داخل la farce. يعني هادو ما تقدروا وحدهم، كي الوصفة هذه كيما راهي ديروها عجيجات. ما ننساش ثاني هنا البنات عندي البيض، عندي البيض، يعني حندير بالحبه ونشوف هاد الكمية الا مخصوصة ولا لا. لا ندير رشه تاع القرفه، بسم الله، ورشه تاع فلفل الكحل، يعني هكا باش العجيجه تاعنا يجو بنان. يعني على بالنا بلي راهو quand même خبز، mais حنا نسيو ندوزنوه bien باش تجينا بنينه. نزيد ندير كمية قليله تاع الملح، ماشي بزاف، parce que يعني فروماج مالح والخبز تاعنا يعني مالح. Voilà، هكذا كمية غير قليله، ونجي نعجنهم. هنا البنات برك راح نحط قدامي la chapelure، يعني on sait jamais، باش هكذا الا خصني رايحة نزيد لها. هاي لك يعني la chapelure انا toujours نوجدها ونحطها في ال congélateur. Voilà، هنا دوك البنات نبدل هاد ال récipient هذا parce que راه يبان لي صغير شوية باش نخدم à l'aise. بسم الله، هاك خاطر كامل هادوك المكونات هنا. بسم الله، ونجي نعجن هاد السفيريه تاعي ونزيد ولاد الدجاج الا خصني ولا جريتها، راني رايحة نزيد la chapelure. بسم الله، هكذا هنا نشوف فيها مخصوصة ولاد الدجاج، راني رايحة نزيد حبه. بسم الله. وهنا كما راكم تشوفوا يعني هذا هو القوام اللي راني نحوس عليه. Voilà، يعني تجي بزاف بنينه الوصفة هذه، وهكذا يعني كي يبقى لكم خبز يابس ولا خبز صابح ما كومش رايحين كيما نقولوا حنايا ترميوه. هنا البنات برك كنت نسيت ما درتش la levure chimique، يعني ديروا لها شوية هكذا باش تجي خفيفة لداخل، تجي مهويه وما تجيكمش معجنه. هنا هاوليك الدجاج تاعي اللي راني نقلي فيه، يعني غير بالعقل خلوه يتقلى مليح مليح حتى ياخذ تحميره خفيفة، وهذاك البصل يدبال عندكم كامل. من بعد يعني نجي نمرقو، يعني عادي sauce blanche كيما تاع كباب كيما تاع اي مرقه بيضاء نوجدوها. وهنا البنات يعني جبت الزيت ديالي هكذا باش نجي نقلي السفيريه تاعي، يعني سهلة ماهيش حاجة صعيبة. هنا البنات ديروهم كويرات صغار، يعني ما نصحكمش ديروهم بزاف كبار، يعني ديروها à peu près قد حبه البندق ولا شوية كبيرة عليها، بما انه راهو خبز يعني quand même داخل وفيه la levure، donc باش يتنفخ لكم ويطيب حتى لداخل. انا هنا كما راكم تشوفوا مازالني نقلي. من بعد يعني هنا مرقت بالماء سخون juste، ما يجي يتغطى النص تاع الدجاج تاعي برك، يعني باش ما تجيش مرقه خفيفة، لازم تجي quand même شوية خاطره. ونحكم les boulettes تاعي. تاع السفيريه، نقليهم كما راكم تشوفون. هنا درتهم في كاسرونه يعني باش ما ترفدليش بزاف الزيت parce que لازم يتغطاو شوية، donc لميتهم في كاسرونه تكون صغيرة. هام ليك البنات كيفاش يطيبوا، صدقوني يجوا ما شاء الله لداخل، يجوا خفاف خفاف بالبزاف، ومن الفوق يعني تجي هذيك la croûte اللي من الفوق تجي تقرمش. donc نتمنى ان شاء الله نعاودو نولوا يعني الوصفات تاع زمان. انا ولادي يعني صح يحبوا les gratins كامل، mais même هاد الجوازات وهاد الطواجن هادوما donc يحبوهم، وما راهيش يعني حاجة صعيبة ولا حاجة مكلفة بزاف. انا هنا البنات نقطرهم كامل ونخليهم، درتهم يعني في papier كيما راكم تشوفوا يشربوا، en même temps يتنحى لهم هذيك الزيت، ونقدمهم مع la sauce. يعني ما نحبش نديرهم داخل المرقه، je préfère نخليهم هكذايا، واللي يسقي كل واحد يسقي شحال يحب ويدير لهم la sauce في l'assiette ديالو. donc هاي ليك البنات شوفوا السفيريه تاعنا كيفاش جات الله يبارك ما شاء الله. تاني البنات هنا اللي عندها الوقت ولا اللي عندها fromage blanc تحب تزيد ديرهم يعني محشيين داخل بالفرماج، يعني تقطع مكعبات صغار تاع الفرماج ودير لهم une farce. انا هنا كنت مزروبه بما انه اللي راني مع les commandes et tout وتربيه، واش قلت لكم يا ربي نسلك هذاك الفطور ولا هذاك العشاء ونروح لخدمتي ولا نروح نشوف ال bébé تاعي. شوفوا هنا البنات قسمت لكم حبه، شوفوا كيفاش تجي الله يبارك ما شاء الله. هنا البنات يعني بعد ما كملت فطوري وجات بنتي من المسيد، خليت لها ال bébé ما حبيتش نخرجوا راهي شتا. هنا ديتكم جولة في واحد الحانوت اللي découvri تو يا البنات. شوفوا صدقوني العجب العجب، غير باباك ويماك اللي ما تصيبيهمش عنده كيما نقولوا حنا بالعامية تاعنا، و les prix تاعو بزاف بزاف raisonnables. مهدي store، راني حنخلي لكم كيف كيف البنات الرابط تاعو في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت، وتاني دوك نخلي لكم هنا الانستغرام تاعو، la photo تاع الانستغرام تاعو، تحبوا تدخلوا تابونيوه. يعني يجيب les moules غير المفقود وغير الجديد، صدقوني طحت فيه، عنده العجب. شوفوا les moules هادو البنات كامل اللي راهم tendance راهم عنده، les moules اللي تصيبوهم ناقصين كامل تصيبوهم عنده. عنده تاني les motifs les والورد مخدومين واجدين، يعني حاجة متقونه vraiment متقونه، يعني تصيبوا عنده كلش، طوابع، l'emballage، البايط، سنيوات، les box، كيما راكم تشوفوا pâte à sucre، عنده العجب. حانوتو صح صغيرة mais وشنو عنده العجب الله يبارك. même les prix تاعو راهم raisonnables. وتاني البنات راهو يتهلا فيكم، يعني كي تروحوا ليه قولوا له جينا من طرف نانو كاطو، راهو رايح يتهلا فيكم باذن الله. البنات اللي راهم يحوسوا الكتاب تاع الحلواجيات هذاك تاع décoration راهو عنده، طوابع تاني و les moules. شوفوا يعني هاكو تشوفوا على عينيكم، يعني سييت نفيلمي لكم كلش، عنده العجب المعجب. donc الطوابع، les moules، que ce soit اللي خصو ال cake design ولا traditionnel ولا les gâteaux secs، les moules تاع سيليكون، كلش عنده. même l'emballage كيما قلت لكم عنده البايط اللي يحبوا اللي يعمروا فيهم الحلوة تاع العراس، ولا اللي يحب دير les box تاع شوكولا ولا les box تاع الحلوة. عنده même تبوقه تاع يناير راهو جابهم، على بالكم باللي قريب يناير donc يمشوا بزاف. même les motifs تاع سيليكون تاع يناير راهو جابهم، عنده les modèles تاعهم. les moules تاع سيليكون هذاك ال carré اللي راهو مفقود راهو جابو و prix raisonnable، هاوليك يعني راهو يمشي بالبزاف. عنده تاني les كيسات وهنايا هاي ليك la promotion البنات، au lieu les moules اللي كان يبيعهم 45,000 و50,000 راهو يبيعهم غير 20,000. انا ديت les moules ومن بعد نوري لكم واش شريت من عنده. هدايا تاني راهو tendance، راهو داير حاله هاد ال motif هذا، يعني راح نخدم لكم به قريبا جدا موديل جديد، يعني حندير به الكعكعات ومخبز واسكيمو. هذا تاني راهو داير حاله هاد ال moule هذا، راهم عنده غير ب20,000. قلت لكم البنات même الجوز راهو جابوا سلعه بزاف شابه وال prix تاني بزاف ناقص. donc البنات الجوز عنده راهو غير 130,000 و qualité يعني vraiment ما شاء الله. هنا تاني زدت صورت لكم شوية يعني باش تاخذوا فكرة واش عنده. عنده هذوك les dragées personnalisés بزاف اللي سقساوني من جبتيهم، وتاني فيهم des motifs من الفوق يعني بزاف شابين. voilà عنده حاجة تاع importation، حاجة locale، يعني كل واحد واش يحب يدي. انا البنات هام ليك les moules اللي شريتهم عنده، يعني قلت لكم كانوا 55، كانوا 50، كانوا 45، حبط لهم غير 20,000 برك. donc انا هام ليك les moules اللي شريتهم. voilà ديت هاد les moules تاع السيليكون، شوفوا 45,000 mais هو حبطهم غير 20,000 برك. donc هادي حنسحقها la cage تاع cage d'oiseau يعني الكاطو هذاك. وهنايا شريت تاني تاع السكر شبيكه. على بالكم بلي سكر شبيكه يعني كانت راحت la mode تاعو شوية، mais دوكا راهو عاود دخل ما شاء الله. هذا ال moule تاني كان مفقود، يعني شحال وانا نحوس عليه ما صبتوش، راهو عاود دخل عنده. يعني راح نخدم به بزاف les commandes اللي راهم جايين تشوفوهم معايا ان شاء الله. هذا تاني كما قلت لكم تاع شبيكه راهي عاودت ولات tendance، يعني ال prix صدقوني البنات غير ما شفتش des prix et pourtant نروح نقضي جهة واحدة اخرى، mais les prix تاعو بزاف raisonnables. يعني عند مهدي ستور راكم رايحين تصيبوا بزاف امور. وهنا البنات يعني بعد ما قضيتو كامل هادية يعني غد من داك، ماشي هذاك النهار، غد من داك يعني بدينا les commandes انا ولا اللي راهي تخدم معايا فتحيه. donc بدينا طلبيات، يعني على بالكم بلي وحدي ما نقدرش دوك مع ال bébé، alors لازم تكون وحده اللي تعاوني، والحلوه déjà اصلا هي تحب المعاونه. donc هنا البنات كانت عندنا طلبية تاع مخبز ومشوك الباي وكعكعات واسكيمو، يعني كاين خدمة بزاف بزاف هذا الاسبوع، يعني وكامل يخرجوا نهار الخميس ان شاء الله. donc صورت لكم غير بعض المقتطفات. هنا تاني عندي صابلي، وكما قلت لكم مشوك الباي، يعني كانت واحد الاخت عندها خطبه و la deuxième يعني عندها عقيقة، كانت شافت les modèles اللي خدمتهم في العقيقة تاع وليدي، donc قالت لي نانو عاودي تعيشي خدمي لي كيما هما. donc رانا معاها غير بالعقل بالعقل. انا هنا راني مع les figurines هادوما، يعني الامور اللي يشدوا بزاف بزاف اليد، يعني صدقوني quantité غير صغيرة mais تقعدوا معاها نهار كامل. وهنا في الاخير يعني حبيت نوري لكم طلبية اللي كنت خدمتها يعني السمانه اللي فاتت ما حطيت لكمش. يعني البنات تبعوني في انستغرام، يعني راكم رايحين تصيبوا كامل الجديد تاعي. يعني ساعات ما نحطش هنا في اليوتيوب، mais في الانستغرام راني نحط دائما les stories. كيف كيف يعني الانستغرام تاعي نانو كاطو، دوك نحطوه لكم هنا، تدخلوا abonnez باش تشوفوا كامل الجديد اللي راني نحطو. هنا كانت يعني جاتني بقلاوه وتشارك العريان وصابلي تاع شوكولا. وتاني هنا في الاخير حبيت نشارك معكم يعني les modèles اللي كنا درناهم في الدورة تاع الحلويات التقليدية. يعني اللي ما على بالهمش، يعني رانا بديت الدورة تاع الحلويات التقليدية، كاين فوجين، فوج الجمعة وفوج تاع السبت. الفوج تاع السبت راهو complet، تاع الجمعة والله البنات كاينه وحده قالت لي نجي ولا ما جاتش، يعني بزاف راهم intéressés، ويعني سبحان الله تمتم يعني تعمروا les groupes الله يبارك ما شاء الله. donc راني complet. وتاع les fruits ان شاء الله البنات باذن الله اجلتها ان شاء الله للعطله، يعني اللي راهي intéressée وحبت تسجل في الدورة تاع les fruits راني رايحة نديرها في les vacances ان شاء الله. هنا البنات اول حصة كنت درت لهم مشوك royal، مشوك الباي، ودرت لهم الكعكعات. الكعكعات يعني درت décoration، deux décorations هكذا، يعني باش يستفادوا من الحصة هذيك كامل. donc تعلموا يديروا طليه، la pâte، la farce، décoration، المشوك. يعني هذه كانت اول حصة للمتربصات بالنسبة للحلويات التقليدية. انا هنا البنات ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.